صاحبنا إن شاء الله سيجيبه عن السؤال الأول. هذا الطالب الصف الأول ألف. الطالب الأول مهدي الحجازي. المرحلة الأولى، ما هي هذه الكلمة؟ أولا يؤدي وينطق بهذه الكلمة تلي عن تلي هذه الكلمات هي. نعم. تلي أولا التحال التحال الطحال. وما هو المعنى لهذه الكلمة؟ تلي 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 الثانية أنه أخطأ أصلا هذه الكلمة سكرين الطحال. أرجو الحضور يا إخوان، لا بأس به. هذا هو المتصابق مع شريط. إنه هذا هو صحيح، الجواب صحيح. ما شاء الله ما شاء الله. إلا أن ندخل الكلمة ما كانت صحيحة. الكلمة الثانية، نعم، ورق المرحاض ورق المرحاض. وما هو معنى الكلمة؟ تيشو بيبر أرجو الحضور. نحن في عملية تعليمية، لسنا في عملية ترفيهية، وليكرم كل واحد نفسه. الأخ إنه سيجيب، ما شاء الله إنه قد وصل إلى ذلك المكان وجلس. الضاحك لو جلس مكانه لما كانت حالته كما حالتكم وأنتم إخوان. لابد من الحضور. الكلمة الثالثة، الهيكل العظمي الهيكل العظمي من العظم. وما هو المعنى لكلمة؟ हड्डी का ढांचा ما شاء الله. الكلمة صحيحة ما شاء الله. الكلمة الضارعة الساكو الساق. ما هو المعنى لهذه الكلمة؟ पिंडली بدلي. أحسنت، بارك الله. صحيح، الجواب صحيح. الكلمة الأخيرة، زوج الأمة لا السؤال لا يكون الطالب على الفور ارتجالا انه سيجيب، والا او الحكم سيحسبون الارقام. طيب اخوان، انا ذكرت لكم قبل ذلك ايضا بان هذه العمليه ليست عمليه ترفيهيه، عمليه تعليميه، والطالب انه يستفيد من هذه العمليه. هذه الكلمات تظهر على الشاشة، فكل واحد يمكنه أن يحفظ هذه الكلمات، والآن يمكن. فلذا لابد أن يكون من الهدوء، ولابد أن يكون من الوقار والطمأنينة. الكلمة هذه ما هي؟ زوج الأمة زوج العمة. ما هو المعنى؟ بوبا بوبا جيد، ما شاء الله. كلمة صحيحة. المرحلة الأولى تمت، ما شاء الله. الإجابات صحيحة من خمسة أسئلة. والآن المرحلة الثانية، كما ذكرت لكم بأن الطالب إنه سيعرب هذه الكلمات. لأجل النقد ألغي سؤال واحد، والطالب إنه لم يجد 5 درجات بل وجد 4 درجات، وستظهر النتيجة إن شاء الله في النهاية. نعم. الكلب القلب. الجواب صحيح ما شاء الله. أي كلمة هذه وما هو كمبل التعبير البديل في اللغة العربية؟ بطانية البطانية. والكلمة صحيح ما شاء الله. الجواب صحيح. أين مرآة مرآة. ما شاء الله. جميل، أحسنت. سوف أريكة أريكة. أحسنت. चची अम्मतू عمة. ما شاء الله. الجواب صحيح ما شاء الله. تمت المرحلة الثانية، والآن نحن إلى جميل، ما شاء الله ما شاء الله. الحكمة وبركة الحكمة. أنا أخطأت، هذا الجواب ليس صحيحا. ما شاء الله. جميل جميل. الله يبارك فيك. هذه هي المرحلة الثالثة. نخطو إلى المرحلة الثالثة، وكما ذكرت لكم بأن المرحلة الثالثة ستظهر الصور للأشياء، وطلابنا هم
سيسمون هذه الأسماء. المرحلة الثالثة أي شيء هذا؟ السرير. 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 الحكم إنهم يستطيعون أن يقرروا بأنفسهم الإجابة الصحيحة. السرير المزوج. الناموسية. الناموسية. ما شاء الله. الإجابة الصحيحة. ما شاء الله. المصحف. المصحف. ما شاء الله. الإجابة الصحيحة. أنا أولي المسؤولية إلى حكم المبجلين فإنهم يبرمون ويقررون بأن الإجابة كانت صحيحة أو خاطئة. فحينما وجدت من هنا الإشارة الخضراء بأن الطالب إنه أجاب إجابة صحيحة سأعلن فيما بعد إن شاء الله. هذا شيء يعلق وفيه من المصابيح لتنوير مكاني. ماذا؟ المصباح. نعم من الجماهير يمكنهم هذا الفانوس. الإجابة خاطئة من حولين وما شاء الله إنهم صاحبوا الإجابة. الإجابة صحيحة. الطالب أشار إلى إشارة وإنه قدم 14 الجواب عن 14 سؤال وسؤال. الطالب الصف الأول إلهام. الآن إنه سيجيب عن 14 سؤالا. الطالب الثاني المرحلة الأولى أي كلمة هذه؟ أولا ننسب هذه الكلمة ثم ما هو المعنى لهذه الكلمة؟ منزلة الزينة. منزلة الزينة. نعم. dressing table. dressing table. ما شاء الله. الإجابة صحيحة. السؤال الثاني حوض الاستحمام. حوض الاستحمام. ما شاء الله. تب. هل هناك يوجد تعبير آخر أوضح من ذاك؟ طيب تب يقال له تب. ما شاء الله. جيد. إجابة صحيحة. ما هذه الكلمة؟ الجنينة. الجنينة. باغچة. باغيچة. سؤال صحيح. جواب صحيح. أي كلمة هذه؟ المدخنة. نعم. تم الوقت ولم يستطيع الطالب الإجابة عن هذا السؤال. نعم من الممكن الجواب من الجمهور. المدخنة. chimney. لكنك فوضت الفرصة ومن أن يكون هذا هو الإلهام من أحد. طيب الكلمة الأخيرة. السؤال الأخير. الرف. الرف. لم يستطيع أن يجيب عن هذا السؤال أيضا. الآن نخطو إلى المرحلة الثانية. نعم ما هذه الكلمة؟ منارة. منارة. المنارة. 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 النطق بالكلمة غير صحيح. المنارة. المنارة. جنبد. غير صحيح. جنبد. قبة. القبة. ما شاء الله. جيد. الإجابة صحيحة. شوهر. زوج. الزوج. كلمة صحيحة. إخوان. ما شاء الله. غسلي. الأمعاء. الإجابة ليست صحيحة. أخطأ الإجابة. مارج. ماروس. ماروس ليست كلمة صحيحة. مارس. ليست هذه الإجابة صحيحة. ونخطو إلى المرحلة الثالثة.
قبة النبي صلى الله عليه وسلم. قبة النبي صلى الله عليه وسلم. قبة النبي. نسأل الله أن يرزقنا زيارة هذه القبة. ساعة الجدار. ساعة الجدار. الإجابة صحيحة ما شاء الله. الإجابة صحيحة. ساعة الجدار. ساعة الجدارية وساعة الجدار. أي مكان هذا؟ حوض غسل اليدين. حوض غسل اليدين. أنا أقصد هذه السورة كاملة. أي مكان؟ مطبخ مطعم أي مكان؟ مرحاض. المرحاض. إجابة صحيحة. دورات المياه. أستاذنا يقول دورات المياه. نعم هذا المكان لإيقاف سيارات ماذا يسمى؟ لا أريد لا أقصد سيارات لأننا لا نجدها إلا يمكننا المرأب. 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 المرأب أيضا والمرأب أيضا. إجابة صحيحة ما شاء الله. أخطأ في بعض الإجابات وهذا أخطأ. طيب أما الآن نحن نلتفت إلى الطالب الصف الأول يوسف اسمه فإنه سيجيب عن أسئلة إخوان السكوت والهدوء والصمود لأن النطق يفوت منكم الفرص للحصول على العلم. إذا أرجو منكم أن تصمتوا وتسمعوا هذه الكلمات كلها بآذان صاغية وبقلوب واعية. الصف الأول يوسف إنه سيجيب الطالب الأول المرحلة الأولى ويجيب عن هذا السؤال. ما هذه الكلمة؟ السياج الحديدي. السياج الحديدي. लोहे का जंगला. लोहे का जंगला. ما شاء الله. إجابة صحيحة. ما هذه الكلمة؟ الرواق برامدة. برامدة. ما شاء الله. السجاجة قالين. إجابة صحيحة. ما شاء الله. أخو الزوجة بابي. هابي. ما شاء الله. إجابة صحيحة. هابي. أخو الزوجة. خطأ. ساعة المنبه الألارم घड़ी. الساعة المنبهة الألارم घड़ी. ما شاء الله. إجابة صحيحة. ما شاء الله. نتقدم إلى المرحلة الثانية. ما هذه الكلمة؟ अंतड़ियाँ अलमाऊ. المعاء. ما شاء الله. أعصاب العصب. طيب العصب. نعم العصب. العصبات والعصب. هتيلي الراحة. الراحة والكف. ما شاء الله. جميل. إجابة صحيحة. ما شاء الله. نوفمبر. نوفمبر. مجرد إدخال الألف واللام تصير الكلمة عربية. نعم. طيب فاتته الفرصة. أعيد. نوفمبر. نوفمبر. جيد ما شاء الله. طيب إجابة صحيحة لكن أرى بأنه سيجد نصف درجة. نصف درجة. جمني مدخنة. جبني مدخنة. جيد. إجابة صحيحة ما شاء الله. طيب هذه هي المرحلة الثالثة. وطبعا نحن نعرفون في هذه المرحلة تتأثر الصور والأخ إنه سيسمي هذه الصور الصورة الأولى. منبر. المنبر. المنبر بالعربية وبالبلغة. هذه صعب اللغة العربية وهذا هو جمال اللغة العربية. أخرى من اللغات إنها انتقلت إلى اللغة العربية واقتبست ما شاء الله. هذا المنبر أصلا بالعربية فنستخدم نفس هذه الكلمة في الأغنية أيضا ما شاء الله. جميل. أي شيء وليكن في علمكم بأنه ليس القمصان كان أذن. أذن. ما شاء الله. جميل. دانت. سن. سن. وما هو الجمع سن؟ أسنان. إجابة صحيحة ما شاء الله. أسنان. سن وأسنان. إجابة صحيحة. ما هذا المكان؟ بالكني. شرفة المنزل. الإجابة ليست صحيحة. إن هذا هو البواط برامج.
هو الكوني شرفة المنزل يكون في الطابق الثاني، وهذا طبعا الطابق الأرضي، فلذا ليست هذه هي شرفة المنزل بل إنه الواقع، فالإجابة ليست صحيحة. نعم. طيب اكتملت الأجوبة، والآن سيأتي الطالب كلمة واحدة. الطالبة الثانية المرحلة الأولى. يوسف أنت أجب على هذا السؤال، هذا يجيب. الفراش بستر. الفراش بستر. طيب هذه أسوجة، هذه هي الأسوجة. الطالبة الثانية إخوان بالهدوء يا إخوان، التفتوا إلى شاشة الطالبة الثانية. أنه سيجيب معك المرحلة الأولى. مايو. مي. إجابة صحيحة. زوج البنت. زوج البنت. داماد. ما شاء الله. بنت الخال. خالو. بنت الخالو. بنت الخالو. ومضاف إليه لا يجوز. بنت الخالي. بنت الخالي. نعم. هو الجواب. هذا كان نفسه. نعم. الزلع. الضلع كلمة غير صحيحة. الضلع جمع مرة الضلع، فهذه الكلمة ليست صحيحة. نعم. ما هو المعنى لهذه الكلمة؟ طيب الإجابة ليست صحيحة. نعم. البطن. بيت. هذا من أحب أعضاء ما شاء الله. إجابة صحيحة. المرحلة الثانية. نعم. غٹھا. هذا فيما أحسبه إنها كيكة ليس غٹھا. لماذا؟ لأن غٹھا يقال له سحاب. هذا أي شيء. المفصل. المفصل والمفصل. المفصل. الحكم أينه؟ إشارة خطأ. جواب الإجابة صحيحة. لبلبة. المرارة. نعم. المرارة كلمة مرارة ليست مرارة. چہرہ. الوجه. أغسطس. أغسطس. مهينة. شهر. الشهر. بلب. المصباح. ناك. أنف. هذا هو الأنف، لأن هذا مقطوع عليه، وهؤلاء سيقطعون أنوف الأساتذة مما يثبتونه. طيب فهذا هو الأنف. ما شاء الله جيد. لكنه فيما قال الإنف والماذا؟ الحكمة المبجلون يقولون بأن لو لم
ينطق طالب نطقا صحيحا للكلمة فيحسن له نصف درجة، فلا بد أن يكون من الحيطة والحرف. نعم. لاود سبيكر. لو سمحت. مكبرة الأصوات صوت. مكبر الصوت، هذه الكلمة الصحيحة مكبر الصوت، مكبر ليس مكبر الصوت، نصف درجة. ويكون في علم سؤال عن هذا الشيء، ليس عن هذا وذاك، بل ما يكون فوق السرير. बिस्तर का चादर. बिस्तर की चादर, नाम. المفرشة السرير. الكلمة ليست صحيحة، مفرش لا يكون مفرش السرير، مفرش السرير بس الشيء صحيح هو مفرش السرير. ما شاء الله. أنا أخي الطالب الأول يسمى اسمه. نعم. قاسم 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 الطالب الأول في المرحلة الأولى. الحاجب بوئے الحاجب ضري. ضري الكلمة الأولى الحاجب ضري. كلمة صحيحة، إجابة صحيحة. زوجة العم چچی زوجة العم ستي. المنخر ناک کا بانسا كل واحد منهم يسكت. لابد من تكرار الكلمات لكن بصوت خفيف حتى لا يقع أو يوقع نفسه في الغش. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. نعم. حبل الغسيل حبل الغسيل. بالكوني بالكون كلمة ليست صحيحة. حبل الغسيل أجل يقال له. مفرغة الهواء exhaust fan إكزاست كلمة صحيحة. جواب صحيح. المرحلة الثانية. نماز حال قاعة الصلاة مماني زوجة الخال زوجة الخال. ما شاء الله. खोपड़ी الجمجمة गटा رسغ اليد घुटना الركبة الركبة. ما شاء الله. साल सना الدرابزين إخوان، أخبرتكم قبل ذلك أيضا تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. هذه الكلمة ليست صحيحة. السيادة الحديدية أهل الجنة لوهيك جنة. أي مكان هذا؟ غرفة الجلوس غرفة الجلوس. إجابة صحيحة. الفراش بستر أريد هذا. السرير چرپائی